معانا النهارده جهاز 7 بلس. العيب المشهور بتاعه اللي هو اي سي صوت. الجهاز بيفتح وبيشتغل معانا كويس، ما فيش اي مشكله في بطء في الفتح بتاعه والكلام ده كله. فاحنا لما بنتصل، في ناس بتفتكرها انها ديت تاتش او الجهاز تقيل على السوفت وير او الكلام ده كله، بس ده اي سي صوت بيخفي آه، الميكروفون بتاع السبيكر بتاع التليفون. بيبقى المكالمة شغالة تمام بس السبيكر مش شغال. انا حليت الجهاز. تعال نشوف على الميكروسكوب. كده احنا خلصنا الجهاز، قفلنا الاي سي بتاعنا، نضفنا مكانه كويس. آه، الشغل اللي اتعمل اهو. بعد النظافة هنبدأ نقفل الجهاز بتاعنا. ما نوصلش البطارية. نوصل الشاشة الأول، عشان في ناس بتوصل البطارية بتأثر على التاتش البوتوم بتاع البصمة، ما بيشتغلش. فاحنا ما بنوصلش الشاشة والبطارية راكبة. لازم نفصل البطارية عشان ونركب الشاشة بتاعتنا. نركب الخط.
آه، قبل ما بيتصلح الاي سي اللي هو بتاع الصوت بياخد وقت طويل جدا في الفتح. بعد لو هو اشتغل معانا هيفتح بسرعة جدا، يعني الطبيعي بتاعه. قبل كده بياخد وقت كبير، هو كده فتح بسرعة جدا معانا، فكده ان شاء الله المشكلة اتحلت. هنفتح اتصال 858 اتصال. فعلا كده ظهر معانا السبيكر ظهر معانا اهو. كده ابتدى يشتغل معانا السبيكر الخارجي، ما كانش ده بيظهر نهائي. الأرقام غير واضحة في كارت الشحن المخدوش، كلم نجمة 858 نجمة 1 شباك للاستمرار باللغة العربية. كده معانا اتحلت المشكلة وإن شاء الله كده تمام. أو إلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله. شكرا.